زي ما حضراتكم عارفين، فنزويلا بقالها سنوات بتعاني من أزمة اقتصادية طاحنة وتضخم غير مسبوق مع نقص في السلع بسبب العقوبات الأمريكية على نظام الرئيس نيكولاس مادورو، لدرجة إن المواطن الفنزويلي كان محتاج تقريبا يشيل شوال فلوس علشان يشتري فرخة أو كيلو خضار. وعلشان كده ما كانش قدام مادورو حل غير إنه يبدأ يبيع كنز الذهب الكبير اللي سابهوله الرئيس الراحل هوجو تشافيز، واللي كان حجمه تقريبا 160 طن ذهب. ولكن الرئيس الفنزويلي مادورو كان عنده مشكلة عويصة هنا، وهي إن الولايات المتحدة قافلة قدام فنزويلا كل طرق البيع الرسمية للذهب ده، وبالتالي مادورو فضل يدور على حلول بحيث يهرب من قبضة الأمريكان ويقدر يصرف الذهب اللي تحت إيده. فدور على الحل عند دولة صديقة وحليفة وعندها خبرة كبيرة في عمليات تصريف الذهب، وهي روسيا. وقد كان. خدوا بالكم بقى من المشهد اللي هيحصل ده، واللي بيعتبر حرفياً مشهد متكرر منسوخ من فيلم هوليودي. في 31 يناير 2019 طيارة بوينج 757 مملوكة لشركة يوروف الروسية أقلعت من العاصمة الفنزويلية كاراكاس لدبي في الإمارات العربية المتحدة. ودبي بالمناسبة تعتبر واحدة من أسواق الذهب الرئيسية في العالم. المهم، في دبي اتفرغ كل الذهب الفنزويلي من الطيارة، وبعد كده تم تحميلها في المقابل بحاويات مليانة بالدولار الأمريكي. رحلة الطيارة دي كانت مجرد مثال على اللي عملته روسيا وقتها. عشرات المروحيات والطائرات التجارية الروسية هبطت في فنزويلا وبدأت في عمليات نقل موسعة لسبائك الذهب الفنزويلية لوجهات وأماكن مختلفة غير الإمارات كمان، زي أوغندا وتركيا وأماكن تانية. وهناك تم بيع الذهب واستبداله نقدا باليورو أو الدولار، واتحملت الفلوس المهولة دي على متن نفس الطائرات وتم توزيعها على البنوك الفنزويلية اللي استخدمتها في تمويل شراء احتياجات الدولة. المشهد السينمائي ده مرشح للتكرار، ولكن بصورة عكسية دلوقتي، ومش بعيد يكون اتكرر بالفعل، لأن روسيا دلوقتي هي اللي بتواجه كم رهيب من العقوبات يمكن ما اتفرضتش على دولة في التاريخ من حيث الكم والكيف. وده تم زي ما تابعنا مع بعض بعد غزوها لأوكرانيا. وأحدث العقوبات دي كانت حظر الذهب الروسي. نقدر نقول إن واحد من أهم خطوط دفاع روسيا ضد العقوبات الغربية دي هو ثروتها من الذهب، ثروة ممكن موسكو تبيعها في أي وقت لإنقاذ اقتصادها. لكنها علشان تبيع الثروة دي في ظل العقوبات الحالية فالأمور محتاجة شوية إجراءات معقدة أشبه بفيلم أكشن. وكنا وعدناكم من فترة في حلقة الذهب الروسي الأولى إننا نحكي لكم الفيلم ده بأهم تفاصيله، والنهاردة هنوفي بالوعد ده. وعلشان كده ضروري تشوفوا الحلقة الأولى اللي اتعملت عن الذهب الروسي لو لسه ما اتفرجتوش عليها، تقدروا تشوفوها من هنا. وهنا لازم نسأل شوية أسئلة مهمة جدا. إزاي روسيا ممكن تبيع ثروتها الضخمة دي من الذهب في ظل تكثيفة العقوبات اللي مفروض عليها دي؟ وهل هي أصلا مضطرة تبيع الذهب بتاعها فعلا في الوقت الحالي؟ وليه روسيا بتراهن على الذهب بالذات كملاذ أخير في صراعها العالمي الحالي مع الغرب؟ دي عينة من الأسئلة المهمة جدا اللي هندردش فيها مع بعض في حلقة النهاردة. الحلقة دي أنا متأكد إنها هتكون ممتعة ليكم، فعاوزكم تركزوا من أول دقيقة لآخر دقيقة. ولكن قبلها عايز أقول لكم إن نص اللي بيتفرجوا علينا مش مشتركين في القناة، علشان كده يا ريت تشترك لو كنت من النص ده، علشان اشتراكك هو اللي بيساعدنا نستمر في شغلنا ونطوره. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة إيفاست. تقدر تستثمر حتى لو ما عندكش خبرة من خلال خاصية النسخ كوبي تريد اللي بتوفرها المنصة، بمعنى تقليد ونسخ أداء أفضل المتداولين أوتوماتيك لحظة بلحظة في حسابك، وتحقق لنفسك اللي بيحققوه لنفسهم. هتلاقي رابط أسفل الفيديو هنا، وفي تعليقات فيسبوك تقدر تسجل من خلاله. قبل ما نبدأ نحكي فيلم الأكشن اللي وعدناكم بيه، خلونا نبدأ الحلقة بالإجابة على سؤالين مهمين جدا. ليه الذهب بالذات سلاح حيوي بالنسبة لموسكو؟ وهل روسيا هي الدولة الوحيدة في العالم اللي بتجمع احتياطيات ضخمة منه؟ على مدار السنين اللي فاتت نجحت روسيا في تجديس ثروة ضخمة من الذهب تقدر بحوالي 2300 طن. الكمية دي في صورة سبائك وصلت لحوالي 150 ألف سبيكة، قيمتهم حاليا بتتراوح بين 130 و 140 مليار دولار أمريكي. غير كده موسكو بتنتج حوالي 330 طن من الذهب سنويا، وبيمثلوا 9% من الذهب المستخرج على مستوى العالم. ده غير الذهب اللي بتستخرجه روسيا من بلدان تانية خارج حدودها، وده له قصة كبيرة لسه هنتكلم عنها بعد شوية. علشان كده روسيا بتعتبر خامس دولة في قائمة أكبر الدول العالمية المالكة لاحتياطيات الذهب. لو سيبنا روسيا شوية وبصينا على مخزون الذهب العالمي،
هنلاقي حاجة ملفتة جدا للنظر. وفقا لبيانات مجلس الذهب العالمي، فخمس مخزون الذهب في العالم، يعني تقريبا 35 ألف طن، محفوظة في خزائن البنوك المركزية لدول مختلفة. وهنا لازم تسأل نفسك سؤال مهم: بما إن الذهب صعب في التداول والنقل، فإيه اللي بيخلي الدول تخزن ذهب بدل العملات الرئيسية زي الدولار واليورو وغيرهم؟ الحقيقة في أسباب كتير لده، أهمها إن دول كتير بتبص حاليا للذهب كمخزون ثروة أكثر أماناً، بالذات في أوقات الأزمات الاقتصادية مقارنة بالعملات التقليدية. والأهم بقى إنه بيعتبر جدار حماية لأي دولة مهددة بالعقوبات، وده اللي خلى روسيا ترفع نسبة الذهب في احتياطياتها النقدية سنة 2014 بعد العقوبات اللي اتفرضت عليها لضمها شبه جزيرة القرم من 8% تقريباً وقتها لحوالي 24% حاليا. يعني تقريباً ربع احتياطيات روسيا النقدية دلوقتي موجودة في صورة ذهب. ولما العقوبات الغربية حرمت روسيا من الوصول لأكثر من نص الاحتياطي النقد بتاعها والمقدر ب 600 مليار دولار بعد غزو أوكرانيا، ظهرت أهمية الذهب هنا، لأن احتياطيات النقد التقليدي ممكن تتصادر أو تتجمد بالعقوبات، لكن من المستحيل تقريبا الاستيلاء على احتياطيات الذهب الموجودة في خزائن أي دولة إلا بغزوها عسكرية. طب لما تيجي أي دولة بقى تبيع ذهبها بشكل رسمي في الأسواق العالمية، بتعمل إيه؟ بتقدر تبيع، ولكن في عدد محدود في البورصات العالمية المتخصصة، أبرزها جمعية سوق السبائك في لندن والمعروفة اختصاراً ب LBMA. ولكن بالنسبة لروسيا فالوضع مختلف. في هوجة فرض العقوبات على روسيا، قامت جمعية سوق السبائك في لندن هي كمان بفرض حظر على تداول الذهب الروسي في 7 مارس اللي فات، وعلقت نشاط 27 شركة روسية عاملة في مجال التعدين، أهمهم عملاق الذهب الروسي شركة بوليوس المملوكة لعائلة سليمان كريموف الملياردير المقرب من الرئيس الروسي بوتين. وفي 26 يونيو اللي فات، مجموعة الدول الصناعية السبع اللي بتضم الولايات المتحدة وكندا واليابان وبريطانيا وفرنسا وألمانيا وإيطاليا أعلنت حظر استيراد الذهب الروسي بشكل كامل. وبكده تكون العقوبات الغربية استهدفت حلقتين من 3 حلقات رئيسية بتكون سلسلة تجارة الذهب. الحلقات ال3 دي هي محطات ومواقع الإنتاج والبورصات والأسواق الوسيطة، وأخيراً المشترين النهائيين. طب معناه إيه الكلام ده بقى؟ معناه إنه بشكل رسمي روسيا تقدر تستخرج الذهب وتعالجه داخل حدودها، لكنها ما تقدرش تطرحه للتداول في البورصات الكبيرة زي لندن، وكمان ما تقدرش تبيعه للمشترين الكبار اللي هيخافوا يشتروه علشان العقوبات. وساعتها مش هيكون قدام روسيا غير إنها تطرح الذهب في البورصات غير الغربية، وأهمها بورصة شنغهاي الصينية، لكن ده هيكون طرح بكميات محدودة وهتحصل على مقابله باليوان وليس بالدولار. هنا بقى هيبدأ فيلم الأكشن بتاعنا، وركزوا معايا جدا في اللي جاي ده. اللي هتقدر روسيا تعمله في الوضع الحالي هي إنها هتعمل سلسلة بديلة لتجارة الذهب هتستبدل فيها ال3 حلقات الرئيسية اللي اتكلمنا عنها من شوية. أولاً، لازم روسيا تخفي أصل الذهب يعني جاي من إيه علشان تخرجه قدر الإمكان من دايرة العقوبات. وثانياً، لازم تدور على أسواق وسيطة بديلة عن البورصات الكبيرة زي لندن. وأخيراً بقى، لازم تلاقي قائمة عملاء عندهم الرغبة والقدرة على شراء الذهب الروسي مع الاستعداد لتحمل هامش مخاطرة التعرض للعقوبات الغربية. وخلونا نبدأ مع الحلقة الأولى، وهي إخفاء أصل الذهب نفسه في مرحلة الإنتاج. بشكل عام الذهب الروسي قسمين: قسم بيتم إنتاجه جوه روسيا نفسها وده الأكبر، والجزء الثاني أقل بكتير من ناحية الحجم لكنه مهم جدا في تشغيل منظومة تجارة الذهب الروسية، وهو الذهب اللي بتنتجه روسيا خارج حدودها بموجب اتفاقيات مع الدول المضيفة. اللي قدامنا دي صورة التقطتها شركة بلانت الشهيرة للأقمار الصناعية في 20 مارس اللي فات، بتظهر مجمع كبير لمعالجة الذهب في ولاية نهر النيل شمال السودان. المجمع ده بتديره شركة اسمها ميرو جولد، وبيشتغل فيه حوالي 100 فرد، 30 منهم على الأقل من روسيا. وظيفة المجمع ده ببساطة هي تجميع رواسب الذهب الخام من المناطق المحيطة، سواء عن طريق التنقيب اللي بتمارسه الشركة نفسها أو عن طريق شراء الرواسب دي بالطن من صغار المعدنين الحرفيين بأسعار رخيصة جدا طبعا. بعد كده بتقوم الشركة بمعالجة الذهب ده في المجمع الضخم الخاص بيها، وبتنقله باستخدام الحفارات والسيور تحت حراسة مشددة لمراكز تجميع، ومنها لخارج السودان. ولأهمية وخطورة شركة ميرو جولد دي تعالوا نتكلم عنها شوية سريعا كده. الشركة دي تأسست سنة 2017 في السودان،
كفرع للشركة الروسية ام انفست اللي منحت حق الوصول لاحتياطيات الذهب في السودان بموجب عقد تم توقيعه في مدينة سوتشي الروسية خلال نفس السنة بين بوتين والرئيس السوداني السابق عمر البشير. مين بقى مالك شركة ام انفست دي؟ وفقا لبيانات وزارة الخزانة الأمريكية فالشركة دي هي فرع من شركة روسية تانية اسمها ميجالا، ودي بدورها فرع من شركة اسمها كونكورد اللي هي الشركة الأم المملوكة لرجل أعمال روسي مشهور اسمه يفجيني بريجوجين. بريجوجين ده بقى زي ما بعضكم عارف هو مالك مجموعة فاجنر الروسية للخدمات الأمنية، ودي أشبه بذراع عسكري روسي غير رسمي عابر للحدود بيخدم على أنشطة الكرملين العسكرية من أوكرانيا لسوريا لليبيا وصولا للسودان ودول إفريقية تانية زي ما هنشوف بعد شوية. بريجوجين ده كمان يعتبر واحد من رجال النخبة المقربين جدا لبوتين لدرجة إنه مشهور في الغرب باسم طباخ بوتين. في النهاية العلاقة بين شركة ميروي وبريجوجين ومجموعة فاجنر حطت الشركة تحت طائلة العقوبات الأمريكية سنة 2020 بذريعة إن الشركة هي مجرد ذراع اقتصادي للأنشطة الأمنية الروسية. الحقيقة إن العلاقة بين مجموعة فاجنر وشركات تعدين الذهب اللي بتشغلها روسيا في عدد من الدول الإفريقية زي ميروي جديرة بالانتباه فعلا، وده لأن تواجد شركات الذهب والتعدين الروسية خارج الحدود في أي بلد غالباً بيكون مرتبط بوجود مرتزقة فاجنر في البلد نفسها، وده ليه سبب من اتنين أو السببين مع بعض. الأول إن روسيا بتبعت الشركات الأمنية زي فاجنر علشان تحمي المصالح والأنشطة الاقتصادية الخاصة بيها، خاصة في البلدان المعرضة لمخاطر الاضطرابات الأمنية. والسبب الثاني إن صفقات التنقيب عن الذهب والمعادن نفسها بتكون تمن بتقبضه روسيا مقابل الخدمات الأمنية والعسكرية اللي بتقدمها لحكومات البلدان دي عن طريق شركات زي فاجنر. زي ما قلنا هنلاقي النموذج الروسي ده منسوخ بالكربون تقريبا في أكتر من دولة زي جمهورية أفريقيا الوسطى الواقعة جنوب السودان مباشرة. بدأت روسيا نشاطها هناك سنة 2017 تقريبا بعد زيارة رئيس الدولة فوستن أرشانج تواديرا لموسكو. بعدها منحت حكومة جمهورية أفريقيا الوسطى تراخيص تعدين الذهب والماس لشركة لوباي انفست سارلو. الشركة دي بقى فرع من شركة روسية تانية اسمها ام فاينانس، وام فاينانس اللي مركز فيكم معايا فرع من شركة ايه بقى؟ بالظبط كده زي ما خمنتوا، هي فرع لشركة كونكورد بتاعت بريجوجين مالك فاجنر، وده وفقا لتحقيقات عملها فريق الأمم المتحدة المعني بجمهورية أفريقيا الوسطى. اللي شرحناهم دول مجرد مثالين بيوضحوا نموذج العمل الروسي اللي بيجمع بين المصالح الأمنية وبين الشبكات الاقتصادية اللي عادة بتكون متمحورة حوالين الطاقة والمعادن وبالأخص الذهب. ممكن ناخد النموذج ده ونطبقه على دول تانية في أفريقيا زي مالي وموزمبيق ومدغشقر وغيرهم، أو حتى دول آسيا الوسطى المنتجة للذهب اللي روسيا بتمتلك نفوذ كبير فيها زي أوزبكستان وكازاخستان وطاجكستان. من خلال المحطات دي روسيا بتستخرج كميات مش قليلة من الذهب وتبيعه على إنه ذهب محل سوداني أو أفريقي أو آسيوي وهكذا. مش بس كده، كمان بفضل الخطوط الساخنة المفتوحة بين الدول دي وبين موسكو تقدر روسيا تنقل كميات كبيرة من إنتاجها المحلي الخاص من الذهب أو حتى من الاحتياطيات بتاعتها لو استدعت الضرورة يعني للبلدان دي، مع إعادة دمغها يعني يتحط عليها ختم بلد تاني لإخفاء أصولها وبيعها على إنها ذهب غير روسي للتحايل على العقوبات. طيب خلاص عرفنا إن روسيا استخرجت الذهب أو نقلته أخفت أصله إزاي. حالياً الذهب ده موجود في دولة إفريقية أو آسيوية زي ما قلنا. إزاي بقى الروس هيبيعوه ويستفيدوا بثمنه؟ هنا يجي دور الحلقة الثانية في سلسلة تجارة الذهب الروسية، وهي الأسواق الوسيطة. لو استبعدنا أسواق ومراكز تجارة الذهب في الدول الغربية المشاركة في العقوبات على روسيا، هيتبقى قدامنا عدد قليل من الدول النشطة في مسألة تجارة الذهب واللي عندها علاقات جيدة مع موسكو أو على الأقل عندها رغبة في تبني موقف محايد وعدم خسارة علاقاتها مع الكرملين. وعلى رأس الدول دي الهند اللي هي واحدة من أكبر مراكز تصنيع المجوهرات في العالم، مركز رئيسي لتهريب الذهب، مع تركيا وغيرها من الدول التانية. تقدر روسيا عن طريق الأسواق الوسيطة دي إنها تجري عمليات تداول على كميات ضخمة من الذهب، سواء من خلال مبادلتها بالعملات الصعبة زي الدولار أو اليورو، أو حتى بالبضائع والخدمات من الدول والكيانات الراغبة في شراء الذهب الروسي. وده يقودنا مباشرة للحلقة الثالثة والأخيرة في سلسلة تجارة الذهب البديلة
وهم المشترين. يا ترى بقى مين عنده استعداد يشتري الذهب الروسي اللي مر بالعملية المعقدة دي كلها؟ خلونا نقول إن في قائمة كبيرة ومتنوعة نسبيا من المشترين المحتملين، في مقدمتهم الدول اللي علاقتها مع الغرب غير جيدة وغير خاضعين له بشكل كامل، أو الدول اللي عندها قلق من إمكانية فرض عقوبات مستقبلية عليها في أي وقت، زي إيران وتركيا اللي سبق وتعرضت لعقوبات بسبب خلافاتها مع أوروبا وأمريكا وشرائها لمنظومة صواريخ دفاعية روسية. علشان كده للسبب ده بيعززوا مخزوناتهم من الذهب. لكن أهم دولة في قائمة المشترين المحتملين للذهب الروسي هي الصين، اللي أظهرت شهية كبيرة جدا للاحتفاظ بالذهب خلال السنوات اللي فاتت. هنلاقي مثلا إنه بين سنة 2009 و2021 أضافت الصين 900 طن من السبائك الذهبية لاحتياطياتها النقدية. ومع فرض عقوبات غربية مشددة على روسيا، فمتوقع أن الصين تكمل في السياسة دي وتسعى لزيادة مخزوناتها من الذهب بشكل أكبر، تحسبا أنه يحصل معاها زي ما حصل مع روسيا لو قررت مثلا غزو تايوان عسكريا. اللي بيخلي الأمور مغرية أكتر كمان بالنسبة للصين إنه في أجواء العقوبات الحالية على موسكو هيكون عند الصينيين فرصة كبيرة جدا لشراء الذهب بسعر أقل نسبيا من قيمته السوقية الحقيقية. ومع وجود حدود برية بطول 2600 ميل بين روسيا والصين، هيكون سهل جدا شحن الذهب في مقابل فلوس وبضائع عبر الحدود دي بعيدا عن أنظار الولايات المتحدة وأوروبا. طيب بخلاف الدول دي، هل في مشترين تانيين ممكن يكون عندهم رغبة في الحصول على حصة من الذهب الروسي؟ هقول لكم طبعا ما نقدرش نستبعد عصابات الجريمة المنظمة الكبيرة وتجار المخدرات والأسلحة عبر الحدود، ودول بدورهم بيعتبروا الذهب ملاذ آمن للثروة بسبب إمكانية الاحتفاظ به خارج النظام المصرفي وبالتالي صعوبة مصادرته من قبل الحكومات المختلفة. في النهاية خلونا ننوه إن الأمور برضه مش بالسلاسة اللي ممكن تبدو عليها، وإنه لا يزال في قيود كتير ممكن تواجه فعالية خطط التهريب المحكمة دي. أول القيود دي إن نقل الذهب فعليا مكلف وبيستغرق وقت طويل وبينطوي على مخاطر مش قليلة أبدا في عمليات النقل، بخلاف الثغرات اللي ممكن تحصل في عملية إخفاء هوية الذهب وتؤدي لكشف مصدره وبالتالي تعريض المشترين والوسطاء للعقوبات. وعايز أكد برضو إن في الوقت الحالي في قيود كبيرة على شهية السوق لشراء ما يسمى بذهب الظل ده، لأن المشترين الكبار من الدول وفي ظل الأزمات الاقتصادية الحالية هيميلوا للاحتفاظ بالدولار والعملات الأجنبية لتمويل شراء احتياجاتهم، بدل ما يشتروا كميات كبيرة من الذهب ويواجهوا صعوبات في تسييله وبيعه بعد كده. الأهم بقى إن روسيا لسه ما وصلتش لمرحلة اضطرار تخليها تبيع كمية كبيرة من مخزونها الذهبي، ونقدر نقول حالياً إن وظيفة الشبكات الروسية دي مقتصرة على تجارة الذهب اللي بتحصل عليه روسيا بطريقة أو بأخرى من أماكن الصراعات زي السودان وجمهورية أفريقيا الوسطى. لكن المخزون الضخم للذهب المتواجد في روسيا لسه محدش لمسه بشكل جوهري، وغالبا مش هيتلمس على المدى القريب طالما روسيا مش دولة محاصرة زي فنزويلا أو إيران، وطالما الروس عندهم أوراق مناورة تانية ناجحة وشغالة لسه، وأهمها الغاز الطبيعي اللي لا يزال حيوي جدا للحياة في أوروبا، وإحنا داخلين بالذات على فصل الشتاء اللي هيحول الغاز ده لورقة قوة كبرى لروسيا وبوتين أكبر حتى من قوتها الحالية. لحد كده أنا خلصت كلامي، وكالعادة في نهاية كل حلقة عندي سؤال لحضراتكم. يا ترى شايفين إن العقوبات الغربية ممكن تضغط الاقتصاد الروسي للدرجة اللي تخلي روسيا مضطرة لبيع جزء كبير من احتياطياتها من الذهب، ولا العقوبات هيفضل تأثيرها محدود لفترة طويلة؟ أتابع كل آرائكم في التعليقات. ما تنسوش تاخدوا جولة في موقع ايفست، ويا ريت لو عجبتكم الحلقة تعملوا لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة زي ما اتفقنا. سلام.